الفل من هون ما قدرت. لا بفضل فل هيك، لأني فل من جسمي ما فلش من هون. يوم 11 نوفمبر 2011 هذا الرجل اللبناني أخذ أهم قرار في حياته، حرق تليفونه وفسخ نعاله وترك مدينته وراح على صخرة موجودة في وحدة من أجمل المواقع الطبيعية في لبنان. مو بيوم ولا يومين ترك حياته المدنية إلى الأبد، وصار له 10 سنوات عايش على الصخرة بدون كهرباء، تلفزيون أو تليفون. نحن اليوم إذا بعدنا 5 دقائق عن التليفونات نحس إن في شيء ناقص. كيف قدر يقعد 10 سنوات بدون ما يرجع للحياة اليومية اللي متعودين عليها، وكيف يقضي يومه؟ بهالخبر راح نتعرف على عماد. فهربت على الطبيعة اللي هي الصخرة هيدي، وهيدي الصخرة أنا ورثتها من عند جدي، كان عمري 14 سنة. عماد كان شخص عايش مثلنا كلنا، لكن ضجة الحياة وصخب المدينة وصلوه للآخر. حس أن روحه وجسمه بحاجة لتغيير كامل، كان يدور على الهدوء والصمت. مرة اختبرت الصمت، بعد سماع إذا بدك صوت الصمت لقيت كله عم يحكي، كله شجر بيحكي. اخترت الهروب. وصل على الصخرة وبدأ رحلة الصيام عن الكلام لمدة 60 يوم، وعن الطعام لمدة 110 أيام، وبس كان ياكل تين مجفف، وحس أن كل شيء بالطبيعة قاعد يكلمه، لأن بالنسبة له هذا هو المكان الأصلي لحياة البشر. كل شيء هون بيعرفني وبيسمع صوتي، يعني بحكي معه. الألوان الأصلية للشجر، الهواء، الجبل والوادي، يتكلم مع الطبيعة وبتسمعه وبترد عليه، وبيتغذى على إحساس التواصل الروحي بينه وبين الطبيعة. ما بفل من هون على الصخرة، أكثر شيء إذا بفل بنزل على النهر، بمشي بالجبال، بس أنا عزفت ما بطلع، ما بروح بين العالم، ما عندي واجبات يعني. وقت ما وصل على الصخرة كان في خيمة بسيطة، جمع أغصان الأشجار وشوي شوي بناله كوخ صغير. هون بالطبيعة أكيد ما في كهرباء، ما في شيء، أنا مش بحاجة، ما عندي تكنولوجيا يعني، ما عندي تليفون، ما عندي شيء، مش بحاجة لكل من هولي. فكنت عايش مثلا على ضوء القمر. اكتشفت إنه مثلا القمر كل يوم بيطلع، كل شهر كيف الشمس تبرم. تعلم دروس في التأمل والمراقبة لساعات طويلة في كل يوم. عماد حاول أكثر من مرة يرجع للحياة الطبيعية، لكن ما قدر يترك سحر المكان والهدوء، واللي حس فيه خلاه يختار أن يتم على الصخرة كل حياته. هذا الخبر عن حياة عماد يخلينا نسألكم، متى كانت آخر مرة خذتوا فيها فرصة من كل شيء حتى التليفونات واستمتعتوا بالطبيعة؟ وهذه كانت أخبار تستاهل نشاركها. هلا، شكرا لأنكم تابعتوا هيدا الفيديو للآخر، وهيدي القصة كانت من أجمل القصص اللي اشتغلنا عليها. إذا بتحبوا تتابعوا المزيد من هيك قصص تابعونا على فيسبوك، يوتيوب، انستغرام وتيك توك.